حبايب قلبي شلبية من جوه. ازيكم يا حبايبي؟ صباح الخير ولا مساء الخير منين ما كنتوا بتسمعونا في اي وقت واي مكان. النهاردة سي شلبي مش معانا وانا مش جايلي نوم. قلت يا بنت فكري فكري فكري، ايه اللي يخليكي تخشي تنامي كده؟ افتكرت ان انا قعدت اكل شوية جوافة شوية جوافة وبرضه ما نمتش. قلت اما اعمل ايه؟ قلت بس يا شلبية يا ام المفهومية فكري. مسكت ورق الجوافة اللي عندنا في البيت اهو، ورق الجوافة اللي انتوا شفتوه معانا في حلقة الجوافة، وبعدين غسلته وحطيته وقطعته في شوية وحطيته في الغلاية الصغيرة ديت، وحطيت عليه مية مغلية، ودلوقتي هصبه معاكم عشان اشرب شوية ورق جوافة. هتقولي لي يا شلبية هو ايه فايدة ورق الجوافة اللي تشربي ورقة الجوافة كمان؟ ما تعرفيش انتي وهي وهو فيها ايه ورقة الجوافة ديت؟ لما يكون العيل عنده شوية اسهال او انتي نفسك عندك شوية اسهال، خدي شوية ورق مغلي جوافة وهتدعيلي. وكمان لما يكون عظمك وجعك اشربي ورق الجوافة. كمان لما يكون سنانك وجعاكي يا تشربي مغلي ورق الجوافة دوت يا تتمضمضي بيه. وايه كمان يا ست شلبية؟ ده بيعمل حاجات كتيرة. الناس اللي عايزة تخس تشرب لي كوباية منها كل يوم لمدة 12 اسبوع. وكمان الناس اللي عندها كوليسترول يا ريت تشرب برضو كوباية لمدة اسبوعين، وتراجع الدكتور بتاعها عشان يظبط لها نسب السكر ونسب الكوليسترول في الدم. دي كمان ورق الجوافة ده المغلي ده اللي هشربه بيعمل حاجتين عند الستات. اول حاجة بيقلل من الآلام الموجودة في منطقة البطن، وكمان بيقلل من آلام الدورة الشهرية عند السيدات والبنات. وكمان مهم خالص لصحة القلب والصدر، وبيقي من سرطان الثدي وسرطان البروستاتا. وكمان مهم خالص لتعقيم الفم ويخلي ريحة بقك حلوة كده. كمان بقى والاهم خالص اللي انا ما كنتش بقى ايه اساسا السبب الرئيسي اللي انا عامله عليه شرب الجوافه دوت، انه بينيم. اه والله بينيم. قالوا لي يا بنتي يا شلبيه اشربي كده الجوافه، ورق مغلي الجوافه وانتي هتنامي. مغلي الجوافه ده هيخليني انام واشخر. كمان استنوا يا بنات، اوعوا تكونوا فاكرين ان هي دي المزايا بس ولا الفوائد اللي في ورق الجوافة. ده طلعت فيه فايدة رهيبة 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 هتبقى الترند المرة الجاية. عارفين ايه هي؟ مغلي ورق الجوافة ده لما يبرد تاخديه وتحطيه في بخاخ وعلى البشرة ترشيه كده اهو كده اهو كده اهو، ترشيه على بشرتك. عارفة ايه اللي يحصل في البشرة؟ يتشد البشرة وتخلي فيها نضارة، وكمان البشرة اللي فيها حبوب ولا بثور تشيلها كمان. يا اما تعمليه كده مغلي وتسيبيه يبرد وتحطيه في بخاخ زي دوت، او تجيبي الورق ده كده تفركيه كده في الخلاط ولا حاجة وتعمليه عجينة وتعمليه زي كمادات او ماسك على البشرة على البثور، يشلك البثور هوا. غير كده كمان لو حطيناه في البخاخة ديت ورشينا بيه على الشعر، إيه اللي هيحصل؟ هتلاقي الشعر التساقط بتاعه وقف، وكمان الشعر بقى بيلمع وطري. كل ده واكتر في الجوافة. استنونا المرة الجاية في شاي من الأعشاب اللي يا إما نلاقيها في الشارع يا إما نلاقيها في البيت والناس مهملاها كده مش حاسة بقيمتها، ونقول لك المرة الجاية على وصفة 100% لحياة صحية مع شلبي وشلبية.